طالع من تحت؟ فاكرة دي؟ فاكرة؟ زمان واحنا صغيرين لما كنت بتلعبي بالعرايس بتاعتك على النيل، وانا كنت بلعب مع اصحابي جنبك، كانت دايما عيني مش بتنزل من عليكي. العروسة بتاعتك اللي كنت بتحبيها اكتر حاجة في الدنيا وقعت منك في المية، وقعدت تعيطي وتصرخي جامد من غير ما افكر، لقيت نفسي بنط في المية علشان اجيبها لك بهدوم. ما خدتش بالي انها اتعورت، وشي كان كله دم. كان كل همي انك ما تعيطيش وتبقي مبسوطة، فاكرة؟ واديتها لك وفضلت تمشي فيها، وانا كنت واقف جنبك وهدومي كلها مبلولة وبردان، وحاسس برعش في جسمي كله ووشي كله دم، فاكرة؟ نفس الرعشة اللي حسيتها يومها هي اللي كنت حاسسها النهاردة وانا بقرا الجواب بتاعك، ولو ما كنتيش رجعت ليا برضو كنت هموت. انا اسفة يا مراد. مش عايزك تعتذري، ولا عايزك تقوليلي انت ليه عملتي فيا كده. كل اللي عايزه منك انك توعديني ما تعمليش فيا كده تاني. شفتي بقى انا بحبك قد ايه؟ انا لو كنت قد ان انا امشي ما كنتش رجعت. انا رجعت عشان عارفه ان انت اكتر واحد في الدنيا بتحبني وبتخاف عليا. لا، انت رجعتي علشان انت كمان بتحبيني وخايفه عليا من اللي ممكن يجرالي لو بعدت عني، صح؟ صح يا نزلي؟ صح يا مراد، صح. هنعمل فرحنا امتى؟ وقت اللي تحب. تصبح الخير.